السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ أمين صلاح، حلقة جديدة من برنامج بكالوريا 2025 2026. أكيد أنك اليوم كتبحث على الأستاذ اللي غادي يعاونك في ال préparation ديال هذه المادة. وأول حاجة خصك تعرف بأن في هذه المادة هذه كاين جوج ديال الاختيارات بالنسبة للتلاميذ اللي كيمارسوا باك حر او التلاميذ اللي كيقراو ال programme normal. اكيد ان هذه المادة خلاتك تسائل بزاف ديال التساؤلات، لما بينهم شنو هما les chapitres اللي عندنا في SE وشنو هما les chapitres اللي عندنا في GC، باش يمكن لي يكون عندي المعلومات كاملة وناخذ القرار ان شاء الله باش نعزل l'option اللي غادي تمكنني انني نخدم البكالوريا ديالي وانا مرتاح. اولا نتكلموا على المعامل ونتكلموا على السوايع، الحصص ديال السوايع الاسبوع اللي بالنسبة لل SE وال GC. بالنسبة للمعامل، فان المعامل ديال التلاميذ اللي كيختاروا l'option ديال SE فهو 6، اما بالنسبة للمعامل ديال ال GC في مادة الاقتصاد العام فهو 3. والعدد ديال السوايع اللي تيقراو في السيمانة بالنسبة لل SE في مادة الاقتصاد العام فهما 6 سوايع في السيمانة، وال GC 4 سوايع في السيمانة. هنا كيبان لك بان راه كاين فرق حتى في الكمية ديال الساعات، لان ال programme ديال SE هو plus chargé que ال programme ديال GC. Alors les chapitres اللي عندنا في l'économie générale بالنسبة ل SE وبالنسبة لل GC فهما كالتالي. عندنا ال premier chapitre اللي هو le marché. من ورا le marché تنقراو directement le circuit économique. من ورا le circuit économique كنبداو ب les agrégats de la comptabilité nationale. ملي كنساليو les agrégats de la comptabilité nationale كنمشيو la régulation par le marché. وملي كنساليو la régulation par le marché كنمشيو le dysfonctionnement اللي فيه l'inflation وال chômage. من ورا l'inflation وال chômage عندنا le carré magique. ملي كنساليو le carré magique كنمشيو la politique monétaire. ملي كنساليو la politique monétaire كندخلو la politique budgétaire. ملي كنساليو la politique budgétaire كنبداو الدرس ديال les échanges extérieurs. Les échanges extérieurs فهو c'est une partie اللي كتقسم حتى هي بزاف ديال les autres chapitres ولا des titres: les fondements théoriques des échanges extérieurs, le protectionnisme, libre-échange, la balance de paiement, les indicateurs du commerce extérieur, l'ajustement linéaire, هاد la partie هي مهمة. من وراها عندنا l'ouverture de l'économie. ملي كنسالو l'ouverture de l'économie كندخلو le chapitre ديال le développement et la mondialisation. Alors خصنا نعرفوا بان la partie ديال la synthèse الاستاذ كتكون عنده الحرية انه يخدم بها، que ce soit من وراء الدرس ديال le chômage ولا من وراء الدرس ديال la politique monétaire ولا من وراء الدرس ديال la politique budgétaire. Généralement انا كنفضل نخدمها ملي كنساليو la politique monétaire و budgétaire، عاد تنخلي les deux dernières parties اللي هما l'ouverture les échanges extérieurs ومع la partie ديال le développement نديرو من ورا ما درنا la synthèse. اما بالنسبة لل GC ف la différence كاينه que ce soit في العدد ديال les chapitres ولا في المضمون ديال les chapitres، لان بالنسبة للعدد ديال les chapitres فال programme c'est un programme qui est soft، c'est un programme qui est léger، يعني ناقص على ال programme ديال ال SE، لان ما كنلقاوش فيهم toute une partie اللي كتكلم لينا مثلا على le développement et la mondialisation. يعني اخر partie اللي هي la mondialisation développement ما كايناش نهائيا عند التلاميذ ديال GC. وحتى في الدرس ديال les échanges extérieurs فهو منزوعين منه plusieurs chapitres. ولكن باش ما نطولش la vidéo غادي نخليها هنا، والحلقة الجاية غادي نتكلم لكم على بالضبط شنو هما les chapitres وشنو هما الامور اللي ما كايناش في القلب ديال ال programme ديال GC بالنسبة للمادة ديال الاقتصاد العام. فيديوهاتي كاملين يتكلموا على l'économie générale، لانني انا استاذ ديال هذه المادة وما غاديش نتكلموا على les autres chapitres. ولا les autres parties بالنسبة les autres matières. واخا عندي دراية بالبروغرامات، ولكن كنفضل نبقى في la spécialité ديالي. نشكركم على 5 دقائق ولا 6 دقائق اللي بارطاجيتو معايا في هذا الفيديو، واكيد ان شاء الله غادي نتلاقاو في الحلقة الجاية باذن الله سبحانه وتعالى باش نتكلموا على les chapitres اللي عندنا في GC. كان معكم الاستاذ امين نصر الله، ونكملوا ان شاء الله فيديو جاي et à très bientôt.